اهلا بحضراتكم من جديد مشاهدينا. طبعا زي ما ذكرنا في البدايه حضراتكم عرفتم انه هنتكلم عن محافظه البحيره، هنحاول نتجول بداخلها ونعرف اهميتها التاريخيه ونعرف اهم المحطات اللي بتحويها هذه المحافظه والتنوع اللي موجود بداخلها. طبعا هي زراعيه في المقام الاول، وموقعها كده وكأنه يتوسط الدلتا، لأنه يعني بتقع في حوالي 5 محافظات بيطلوا عليها، وهي ممتدة إلى الجيزة. أنا هسيب التفاصيل طبعا، مش هتكلم فيها، لكن معنيين بأننا نخرج رشيد دلوقتي من الموضوع، لأنه هيبقى موضوع الفقرة الثانية، ونتكلم عن بقية المحافظة، يعني ذهابا إلى وادي النطرون والأديرة وأهمية هذه المحافظة بشكل عام. كما ذكرنا ضيفي أستاذ هنري أيوب، هو مرشد سياحي وباحث بماجستير بمعهد الدراسات القبطية بكلية الآداب بجامعة الإسكندرية. ازيك يا أستاذ؟ الحمد لله على السلامة. أهلا بيك. اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا وسهلا. المحافظة بالفعل غنية وممتدة. تبدأ منين في تاريخها؟ وطبعا محافظة البحيرة من المحافظات العريقة جدا، لها تاريخ يمتد إلى ما قبل الأسرات. وطبعا أنا بسميها المحافظة دي غيرت وجه التاريخ والبشرية، من أول اكتشاف حجر رشيد لغاية أحمد زويل. فعلا ما فيش حد في الدنيا كلها ما يعرفش رشيد وحجر رشيد. ده طبعا احنا عملنا رقم 1 في الآثار، بنقول ايه هو حجر رشيد، لأنه ده ادى المفتاح للعالم بتاع الإيجيبتولوجي، والعالم كله عارف رشيد. المحافظة طبعا موقعها متميز جدا، لأنه حضرتك زي ما ذكرت ان هي موقعها استراتيجي متميز. بنشوف الناحية الشمالية البحر المتوسط، الناحية الغربية جيزة، الجنوبية الناحية الشرقية برضو كم محافظة، وبعدين فرع رشيد مهم جدا، وبعدين الناحية الغربية بنحدها اسكندرية ومطروح. فموقعها متميز جدا، وهي يعتبر من تقريبا أكبر المحافظات على مستوى مصر من حيث الإنتاج الزراعي زي ما ذكرت حضرتك. أيوه. يعني بتتمتع المحافظة، احنا شفنا طبعا زيها زي بقية المحافظات في مصر في وقت الأزمات بتتصدى، وكان طبعا لأنها بتقع على في الشمال على البحر المتوسط، كان العدو بيختار ميناء أو مرسى ينزل لنا من خلاله، وكانت محافظة البحيرة لها نصيب من المسألة دي، وكالعادة مقاومين على أعلى مستوى. ويعني الامبراطوريه الفرنسيه مثلا في وقت من الاوقات ما قدرتش تعمل حاجه مع البسطاء اللي كانوا هناك. يعني ادينا لمحه كده عن هو طبعا محافظه مطروح وخصوصا دمنهور الحقيقه يعني اثبتوا رجوله وفروسيه، كانوا خط الدفاع الاول عن الدفاع عن مصر ضد الهجمات، سواء الهجمات بتاعه الفرنسيين. غلبوا نابليون بونابرت بتاع حوالي 5 مرات. يعني كان في حد جاء من المغرب واسمه محمد عبد الله، وخد مركزه دمنهور، وحث الناس على الكفاح، لدرجه ان هو غلبه خمس مرات متتاليه، وانتهت المقاومات دي باستشهاده. وبعدين بعد كده للاسف يعني استشهد حوالي 2000 بني ادم، 2000 انسان من دمنهور. وحتى نابليون امر بحرقهم في البيوت احياء. وحتى الراجل اللي هو راح يعني علشان يهزم دمنهور بعت رساله للقائد بتاعه، قال لك دكنا دمنهور دكا ولا يوجد حجر على حجر، لدرجه انه يقال انه ربع المدينه استشهد، ولكن لم يعني لم يستسلموا. وجاء في حمله فريزر بعد كده برضه كان لهم النصيب الاسد في الدفاع عن مصر يعني. جميل. طبعا كنت بدردش مع حضرتك وعرفت انه مش بس وادي النطرون هو يعني المركز او التجمع للأديرة والمفهوم الرهبنة، لكن كان في أماكن تانية موجودة من فوق شمالا شرقا حتى جنوبا غربا، في أماكن تانية أذكرها كده بالترتيب وليه اندثر بعضها أو نقل أو اختفى. تمام. أنا بس لو تسمح لي هدي مقدمة صغيرة جدا عن الرهبنة القبطية.
الرهبنة منشأها مصر. أول راهب على مستوى العالم كله هو الأنبا أنطونيوس، وده اتولد في قمن العروس في بني سويف. وطبعا يعني المبدأ بتاعه إنجيلي، لأنه في مرة راح الكنيسة فسمع الإنجيل بيقول إن أردت أن تكون كاملا فامضي وبيع كل أموالك وأعطي الفقراء. هو كان غني جدا جدا، وبعدين باع كل الأملاك بتاعته وخلى جزء صغير لأخته، وبعدين حطها في بيت العذارى، وبعد كده راح الصحراء العربية، وهناك يعني إيه قعد، ويعني نهاية المطاف اللي قعد. هو الزهد والتصوف في الإسلام. بالظبط، ده المبادئ الرهبنه. ولكن كان قبل منه فيه الانبا بولا، هو اول السواح، ده درجه عاليه جدا من النسك والتصوف والزهد. ولكن الانبا بولا اول السواح يعني ما عملش نظام رهباني متعارف عليه. هنا السواح ما لهاش علاقة بالسائح الأجنبي. لا السائح يعني اعلى درجه من الزهد، وانسان نسي يسيح في نفسه ملكوت الله، في ملكوت الله بالظبط كده. هو عقله وفكره وكيانه ممكن يعيش على حاجات بسيطه جدا يقتات بيها، فده بيسميه السائح. فكان اول السواح هو الانبا بولا، وبرضه ليه دير عامر جميل جدا جنب الانبا انطونيوس واحنا رايحين الغردقه. بعد كده كان سيملتينيسلي مع الانبا انطونيوس كان فيه الانبا مكاريوس الكبير. وطبعا قبل الانبا مكاريوس الكبير كمان في محافظه البحيره كان في تجمعين اتنين تاني. تاريخيا بس تاريخيا كان في نتريا الاول. لا كان يعني قبل مثلا الفتح الاسلامي في مصر. لا قبل الفتح الاسلامي. الرهبنه بدات في مصر مع 305 يعني 305 القرن الرابع ميلادي طبعا. يعني العرب جم مصر والاسلام جه مصر سنه 642. فهو كمان عاوز اوضح نقطه صغيره جدا. في بعض الكتب الغير متخصصه تقول الرهبنه هي هروب من العالم. بالعكس، هو مش هروب من الاضطهاد. ما كانش في اضطهاد في الفتره دي. وحتى لما طب اوكي في اضطهاد، لما زال الاضطهاد الناس دي هترجع مره تانية لاشغالها؟ لا بالعكس، هم كانوا اغنياء جدا. يعني مثلا الانبا انطونيوس كان غني جدا، الانبا مكاريوس كان غني جدا، ومع ذلك تركوا كل شيء وراهم واختاروا الفقر الاختياري. منطقة البحيرة كان فيها 3 أماكن تجمعات رهبانية، من حتة اسمها نتريا، وبعدين الألالي. النتريا دي فوق جنب بحيرة مريوط، وبعد كده في النص في الألالي، وبعدين فيه بعد كده اللي هو إيه الإسقيط اللي هو وادي النطرون. هفسر إيه يعني كلمة إسقيط. نتريا كان فيها واحد من الأنبا أمون. الأنبا أمون ده حوالي 320 ميلادية. الأنبا مكاريوس كان الأنبا مكاريوس الكبير كان حوالي 340، لأن هو اتولد سنة 300 في المنوفية. وبعدين راح الإسقيط اللي هو وادي النطرون. ووادي النطرون ده كان حاجة مهمة جدا. هو كان معتاد عليه وهو صغير، لأنه كان بيبيع ملح النطرون. فكان هو متعود على الموضوع ده يعني. فالأنبا مكاريوس والأنبا أنطونيوس ما تقابلوش، والأنبا أمون. ولكن ظهرت هذه الحركات الزهدية التنسكية والعبادية من نابع الإنسان أنه عاوز يعيش في هدوء وراحة وسكينة وصلاة وحاجات زي كده. للأسف الشديد طبعا كان الرومان في ذلك الوقت موجودين في مصر. بالظبط. بس يعني كان خلاص يعني بعد شوية هيعترف به. هو الأنبا بولا طلع في الصحراء في اضطهاد داكيوس. كان في امبراطور اسمه داكيوس، وده كان اضطهاده جامد قوي قوي. فراح طبعا ايه في الفتره دي يعني. لكن بعد كده سنه 313 اعلن الامبراطور قسطنطين 313 مرسوم التسامح الديني. وبعد كده اصبح الجولدن ايج، الفتره الذهبيه بتاعت الرهبنه في مصر. نتريا والالالي، كلمه الالي جايه من كلمه اللايه يعني اللي هو محبسه الراهب يعني. دي كان فيها مجموعه كبيره جدا اللي هي جدا. القبه اللي لا بيتعبد فيها، اللي هي زي الحجرتين كده، حجره صغيره. أيوة حجره بيتعبد شفناها فيها. في دور الانبا بشوي موجوده برضو اشكال شبهها يعني. هي بتنقسم الى يعني اوضه في 2 يعني. أيوة. واحده للاكل والمعيشه بتاعته الحياه اليوميه، وبعد حاجه للصلاه طبعا. وطبعا احيانا بيبقى فيه مكتبه، ويبقى فيه زي شباك صغير مفتوح من بره ومن جوه علشان يحطوا له الاكل بتاعه. حد مسؤول يحط له الاكل ويفتح الباب الناحيه الثانيه، يبقى ايه ممكن ياخد خلوه يعني، يقعد يصلي كتير وحاجه ما حدش يزعجه يعني. الأنبا أمون لم ينال شهرة كبيرة زي الأنبا مكاريوس. وبعد كده استمرت الحياة في نتريا ولغاية القرن السادس الميلادي، لما زحف العمران عليهم، لأن هي قريبة جدا من
الحته بتاعه بحيره مريوط. فطبعا الراهب دايما هو هربان من العالم علشان الزهد والنسك والهدوء. وبعدين نفس القصه برضو تقريبا في القرن الثامن، منطقه سيليا او كيليا، ده كان اكبر تجمع رهباني كبير جدا جدا، بس ما كانش فيه اديره، كان في حاجه اسمها منشوبيات. يعني ايه منشوبيات؟ يعني مجموعه سكن جماعي او فردي، مجموعه الالي كده، وكان ممكن يبقى فيه مثلا كنيسه جنب منهم، بس ما كانش فيه اسوار، وهتكلم عن موضوع الاسوار بعد شويه للدير. يعني كان دايما هم ايه، في الاول فرادى كل واحد لوحده، وبعد كده ايه، بعد كده فيما بعد تشكل الدير. آه، اذا كنا ده بنقول كان للعباد فقط يعني؟ للعباد فقط، للعباد. يعني ما كانش فيه الحياة اللي هي الاجتماعية اللي هو تتكون من زوج وزوجة لا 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 وأولاد وغيره. لا، الذي يقصد الرهبنه لابد ان يختار اول حاجه البتوليه. لا أنا فاهم، لكن عايز أقول إن المكان ده كان مخصص فقط للعباد. للعباد بس، للنساك بيسموهم هيرمتس، دول عباد نساك عايشين في مغارات محفوره في الجبل احيانا. آم، بعد كده احنا قلنا الفتره اللي ازدهرت فيها الاول، ازدهرت الرهبنه في عصر الانبا مكاريوس. والانبا مكاريوس اصلا اتولد سنه 300. طيب قبل اتفضل. ما نكمل سنة 300 هنروح لهذا الفاصل مشاهدينا ونرجع على طول. أكبر الله أكبر. مرحبا بحضراتكم جديد مشاهدينا، مكملين مع موضوعنا محافظ البحيرة. طبعا النهاردة بشكل عام بنوجه لهم التحية، ويعني مزيد من الازدهار في كل المجالات. محافظة غنية، قلنا صيد، وقلنا زراعة، وقلنا مد صحراوي، وقلنا مزارع ضخمة جدا تصل إلى محافظة الجيزة ربما، وقلنا مد جغرافي يصل إلى وادي النطرون بما يحويه من يعني خيرات كتيرة وأديرة وحياة تدب في سياحة وزيارات بتحصل كل شوية في وادي النطرون، يعني لمن لا يعلم أو لم يذهب هناك من قبل. يعني بنكمل وبنقول ان مش بس وادي النطرون كان هو مركز الأديرة، وان كان في اماكن تانية بس لظروف كتيرة تاريخية اختفت من اماكنها في المد الصحراوي، بداية من فوق شمالا شرقا من محافظة البحيرة الى وادي النطرون. كان في بعض المراكز طبعا. بعد التحية استاذ هنري ايوب المرشد السياحي، اهلا بيك. ونكمل. احنا توقفنا عند الانبا مكاريوس، اتولد سنه 300 من قريه اسمها شبشير محافظه المنوفيه، وبعدين باباها كان كاهن وهو برضه كان كاهن، وحتى ان هو باباها زوجه غصبا عن ارادته، بس اتفقوا مع بعض ان هم يعني يبقوا باتوليين، يعني ما كانوا مش متجوزين يعني. وبعدين راح هناك في الاسقيط. اسقيط ككلمه جايه من اسقيتس باليونانيه، يعني النساك. فاصبح المكان ده هو مكان النساك اللي هو وادي النطرون حاليا. اللي هو وادي النطرون حاليا. هو ليه اكثر من مسمى طبعا. وادي النطرون على فكره اسم قالوا المقريزي في القرن ال 15،
لكن هو اصلا بيسمى بالقبطيه وادي شهيت، او اللي هو ميزان القلوب، يعني زي ربنا بيوزن قلوب الناس النساك اللي هناك. وطبعا معروف جدا بملح النطرون، ده من ايام القدماء المصريين. طبعا جذبت سيره الانبا مقار او الانبا مكاريوس الكبير كثير جدا من الناس، وبداوا يتزاحموا يعني حوله. احنا لما بنقول مقار مقار ده الاسم المصري. جايه من مقار، جايه من مكاريوس. بالظبط، هي بالظبط كده. مكاريوس الاسم اليوناني، لكن مقار الاسم المصري، يعني عشان اي حاجه بتنتهي باوس في الاخر تبقى اصلها يوناني. ايوه ايوه. مكاريوس، اثناسيوس، الحاجات دي. واحنا بنمصر الاشياء زي ما احنا عايزين. بالظبط بالظبط كده. فالفكره انه هو بدا اول دير او اول مكان قعد فيه الانبا مكاريوس هو دير البراموس. بس مش دير البراموس الحالي. البراموس الحالي اتبنى على يعني على انقاض القديم. وبعدين لما برضو الناس بدأت يعني تيجي كتير قوي، فهو راح بقى ايه ساب الجزء الشمالي وراح الجنوب قصاد مدينة السادات وايه، وبدأ خد مغارة وأسس الدير بتاعه اللي هو دير أبو مقار. يبقى احنا لو حبينا نقسم الأديرة تاريخيا، أول دير اتعمل في منطقة وادي النطرون هو كان دير البراموس، وبعدين دير الأبو مقار، وبعدين دير الانبا بشوي بالرغم ان ده اكبرهم، وبعد كده دير السوريان. وهشرح ليه كلمه ليه سمي سوريان وليه براموس. سوريان لعلها جايه من سوريا بقى. بالظبط بالظبط، ده حقيقي. أيوة. لكن طب نحاول نقف عند الاديره. انا يعني هنحاز للمكان اللي انا رحت وزرته. اتفضل. دير الانبا بشوي، وكانت بدعوه كريمه، ورحنا دخلنا جوه وصورنا المتاح المتاح اللي هم بيوافقوا عليه، لانه طبعا ليهم الحياه وكده. وشفنا الدير ممتد بزراعاته غربا، ومحاط بسور وتفاصيل كتيره قوي. طبعا شباب هناك من الاخوه المسيحيين، خدام للمكان والعباد، يعني تفاصيل كتيره عشناها في اليوم ده في الحقيقه. بالاضافه للمكان تاريخيا، المعمار داخله ركزنا عليه وشفنا الالالي. برضو انا ما اعرفش الالالي دي بالعاميه تتقال كده. ده انطباعي او اللي فاكره. قول لي بقى اهميه دير الانبا بشوي، وطبعا هنتكلم عن، لو عايز تتكلم بالترتيب اهلا، لو عايز تبدا بالانبا بشوي. لا، ممكن نبدا بالانبا بشوي عادي. الانبا بشوي طبعا هو منطقه وادي النطرون عموما تعتبر من اهم مناطق الجذب السياحي الديني. وطبعا مصر فيها تنوع ثقافي جميل جدا، في سياحه ثقافيه، في سياحه دينيه، في سياحه علاجيه، في سياحه مؤتمرات، في سياحه سفاري. من أهم الأماكن كلها على مستوى العالم المسيحي، وأكبر تجمع رهباني مازال موجود منطقة وادي النطرون. ولعل دير الأنبا بشوي اللي هو بيسموه الباربي شوي هو من أكبرهم، ويمكن برضو من الأديرة المهمة جدا جدا. الدير بيرجع تاريخه لأواخر القرن الرابع الميلادي. وبعدين الشكل العام دلوقتي ده، الدير الأول ما كانش كده. الدير كان زي ما قلت لحضرتك، يعني كان في مجموعه الالي متناثره، وبعدين كان في كنيسه صغيره، وبعدين كان الرهبان يروحوا للشيخ الكبير ينصحهم الشباب اللي مبتدئ في الرهبنه. ولكن بعد كده حصلت 7 غارات، يعني من بدايه الرهبنه 7 غارات من البربر دول ناس جايين من شمال افريقيا، سبيشالي من المغرب ومن ليبيا، وبدأ يهجموا على ايه، على الأديرة، وينهبوا الرهبان. هم فاكرين ان الرهبان معاهم حاجة يعني. فأصبح عمل ايه؟ عمل أول حاجة حاجة اسمها الحصن. الحصن ده بيرجع، معظم الحصون اتبنت في عصر الإمبراطور زينون، لأنه زينون أصلا كان له بنت اسمها إلاريا، وجات مصر متخفيه في زي راجل راهب، وطبعا ما كانش ليها لحيه، فقالوا الذي عشان بنت ملك او يعني حد ملوكي فممكن ما يكونش ليه دقن يعني. فلما اكتشف امرها، يعني سابت القصر بكل ملذاته وراحت تعيش مع الرهبان، وخصوصا في دير ابو مقار على فكره.
وبعد كده بدات تعمل تنشئ الاحصنه الكاسلز دي اللي هي الحصن، ايوه، علشان يحتمي به الرهبان. ازاي؟ تاخد شكل القلعه بقى زي القلعه بالظبط، زي القلعه. الحصن دايما يتكون من 3 طوابق. الطابق الاول اللي يحطوا فيه الاكل والحاجات دي كلها، والثاني يبقى فيه كنيسه صغيره واماكن للرهبان، وفوق يبقى فيه كنيسه، وبعدين يبقى ويبقى فيه حائط صد للجهه الغربيه لاي اعتداء. هو بيعمل ازاي؟ هو ذكي جدا طبعا. بيعمل زي سقاله كده، وفي وقت الخطر بكره من جوه الحصن ويروح يشيلها، فبيعزل الحصن عن ايه الغارات بتاعت البربر. وبعدين الاسوار اللي احنا عملناه اللي بتشوفها حضرتك دي في كل الاديره دي مش قبل القرن التاسع الميلادي. يعني كل اسوار الاديره ما كانش فيها اسوار خالص. يمكن اول واحد عمل اسوار للاديره كان الانبا بخوميوس اب الشركه، وده اصلا كان راجل صعيدي، وده معظم يعني اول حد بنى اديره هو الانبا بخوميوس في حته اسمها طبانيس. طبانيس دي في قنا، وبدا يصور. ده غربا؟ لا ده جنوبا بقى، ده قنا في قنا يعني غرب النيل. لا هي في الحته بتاعت ادفو والحته بتاعت بالظبط. فعمل في طبانيس 9 أديرة للرهبان وللرجال، و2 كمان للسيدات. فيبقى تاريخ الحصن قرن خامس، وبعدين معظم الاسوار اللي بتصور الدير ده قرن تاسع. طبعا اتهدت واتخربت وتعوج وحاجه زي كده. واهم حاجه في الدير يبقى فيه كنيسه رئيسيه، الكنيسه الاثريه اللي هي تبقى ايه جامعه للرهبان، يبقى مكان للصلاه بتاعها، زائد قلال الرهبان. لازم يكون في بير ميه علشان يقدروا يشربوا منه، لازم يكون في مكان فرن يخبزوا فيها، معيشه كامله. احيانا بيبقى في بعض الاديره فيها زي اللي هي معيشه وبس طاحونه. ده اسمح لي يعني عوده لما قلته حضرتك من شويه، انه حياة الراهب ما أصبحتش قاصرة على العبادة والتنسك فقط، ده هو محتك بالمجتمع بشكل أو بآخر، بيقدم خدمات. فيما بعد لما فتح الأديرة بأبوابها للناس، أصبحت تقدم معونات للفقراء والمساكين وعلاجات، مستشفيات، حاجات الدنيا بالظبط. لكن في البداية طبعا هم كانوا بيهربوا من العالم يعني، وكانوا يعني وإن كان في مثلا في دير الأبيض في دير سوهاج مثلا نعرف إنه كان الأنبا شنودة كان بيفتح المخازن للناس، تيجي الفقراء يجي ياكلوا. ايوه، ده انا زرته بقى، ده في البر الغربي هناك في سوهاج. بالظبط، اللي هو الدير الابيض. الدير الابيض ده حاجه في منتهى الجمال يعني. بعد كده في حاجه اسمها طبعا المائده الاغابي. يعني ايه؟ زي مائده كبيره كده، زي سفره كبيره جدا. لما بيخلصوا القداس كل يوم احد، يجتمع الاخوه اللي هم الرهبان والناس اللي هم هتترهبن، وفي حد يقرا حاجه اسمها بستان الرهبان. بستان الرهبان ده ايه بقى؟ الحكم بتاعت الشيوخ الكبار، ازاي الانسان يعيش حياه الطهاره والتقوى والصلاه ومخافه ربنا والحاجات دي كلها، هم اثناء بياكلوا يعني عاوز اقول لك الاكل ده مش مهم، ليس بالخبز وحده يحيى الانسان، بل بكل كلمه تخرج من فم الله، زي ما قال السيد المسيح. فدي الاغابي اصبحت دي نظام الشركه. يعني ايه شركه؟ انه كلنا بنشترك في نتشارك. بالظبط، احنا كلنا كجسد واحد. وبعد كده كان لازم يبقى في حاجه اسمها طفوس. يعني ايه طفوس؟ اللي هو المدفن حد تنيح من الرهبان، فلازم يبقى اذا مكونات الدير الرئيسيه الاسوار، وبعد كده الحصن، الكنيسه الرئيسيه بتاعه الدير، وبعدين في اللي هو الالالي بتاعه الرهبان، بعد كده يبقى فيه اللي هو الاغابي، وبعد كده فيه طفوس، وبعد كده ممكن يكون في مكتبه، ممكن يكون في كلينيك صغيره. فده الحاجات دي طبعا. مفهوم الاكتفاء الذاتي، يعني يقول لك في بعض الأديرة يعني ربما ما يحتاجوش لباب الدير بالشهرين والعشرة وسنة كمان. ليه؟ لأنه عنده أساسيات داخل الدير يعني في المزرعة اللي هي الملحقة بالدير. طبعا مش كلهم عندهم مزارع، لكن على الأقل اللي فيه مزرعة يعني بيبقى عنده البلح وعنده الزيوت وعنده بيزرع الزيتون وبيعرف يدبر اكل، وممكن ما يستعينش بالخارج. هل ده الى الان في طبعا موجود، لانه الراهب ليس على المجتمع، ولكن الراهب يعني المبدأ الانجيلي في الانجيل انه الذي لا يعمل لا يأكل. فالانسان تصلي حلو كويس جدا، ولكن في نفس الوقت لازم تشتغل علشان ايه؟ تكفي ذاتك. فطبعا كل الادوار دلوقتي عندها مزارع. يعني مثلا دير ابو مقار القديس مكاريوس الكبير عندهم مجموعه مزارع، ويعني حاجه في منتهى الجمال والروعه. عندهم زيتون، وعندهم بلح زي ما ذكرت حضرتك، وعندهم بنجر اللي هو بتاع العلف ده.
يعتبر من اكبر المراكز لانتاج البنجر العلف يمكن على مستوى محافظه البحيره كلها، وبيصدروا منه بره على فكره. بنجر السكر، وعندهم مزرعه يعني الحيوانات والتشيكنز وكل حاجه، لانه ده مش عايز، بالعكس ده هو احيانا بيوفر بيبيعه في أيوة، لا السوق ده بيعرض على علشان ضيوفه يقدر. كمان يعني. بالظبط يعني وطبعا واجب الضيافه في كل الاديره تبقى. خاصة إن في رحلات منظمة بتيجي من قنا والأقصر وأسوان وسوهاج، يعني بييجوا يعني تابعنا ده وشوفنا أتوبيسات بتروح تركن هناك وحتى ويعيش يوم كامل. وحتى لما نرجع للعصور الاولى، لما بيبقى كان في جنب في الحصن كده او في السور زي طاقه صغيره، لو اي حد ماشي جعان الراهب ينزل له الباسكت بتاعت العيش المتاح علشان ايه، يعني ياكله. يسد جوه فطبعا يعني. هي أصل يسد الرهبنه جوه. عباره عن ايه؟ ده الرهبنه عباره عن محبه يعني واخد بالك كده يعني. طيب دير الأنبا بشوي، الأنبا مكاريوس، اه براموس، البراموس، وبعد كده السوريان. السوريان. اه السوريان هنا واضح انه يعني كان في انفتاح على مستوى الديانة، يعني المسيحي والشام كانوا موجودين، لانه اصلا الحكاية كانت في بيت لحم وفلسطين من البداية، بالظبط. وده معناه انه هياخد ضواحيها وهيستقروا في وقت من الاوقات في مصر وهكذا. هل يعني ده حصل عشان كده تسمى سوريان؟ بالظبط. هو طبعا الدير اصله قبطي طبعا، مؤسس في القرن السابع الميلادي، وفي كنيسه اثريه. السوريان يعتبر من اغنى الاديره في اللي هي الفن. وهذكر دلوقتي بس يعني ايه اهميته، ايه الاكتشافات الحديثه اللي حصلت. ده من اهم زي مسرح كبير جدا للفن القبطي في حاليا في الاديره. كنيسه سوريا وكنيسه مصر وكنيسه اثيوبيا واريتريا زي سيسترز كده، زي اخوات مشتركين في أيوة. العقيده، مشتركين اللي في هو كل حاجه. الأرثوذكس يعني مظبوط. الشرق. مظبوط. فطبعا الاديره بتاعت مصر فتحت ابوابها لكل طالب الرهبنه. وطبعا لما الاوروبيين فيما بعد جم ونقلوا الرهبنه الى اوروبا والى فلسطين والحاجات دي كلها. ففي الفتره من القرن الثامن لغايه القرن 16 كان في مجموعه كبيره جدا، يمكن الاغلبيه من الرهبان السوريين، وعشان كده سمي دير السوريان. ولكن طب يعني هو بس عشان اتفضل. السوريان هنا ربما تتفهم بمعنيين. ان اول ما نقول السوريان نعتقد ان اللغه السوريانيه داخله في الموضوع، ده حقيقه. ونروح الحبشه لا بقى ده كده. حقيقه، لا ده حقيقه فعلا. هو فعلا في كتابات مازالت كتابات سوريانيه على حوائط دير السوريان موجوده لغايه دلوقتي. ده متسجله ويعني تشوفها حضرتك وتصورها. من القرن الثامن لغايه القرن 16 كان في مجموعه كبيره جدا من الرهبان اللي هم من سوريا ومن الشام يعيشوا جنبا الى جنب مع اخواتهم اللي هم الاباط المصريين في محبه وموده تامه يعني. وان كان فيما بعد يمكن اصبحوا الاغلبيه في فتره من الفترات. فعشان كده سمي السوريان. ولكن هو الدير اصلا اسمه دير العذراء تيثيوتوكوس، يعني ايه والده الاله. لانه كان في بدعه بتاعت زمان حصلت في بدعه مع نسطور، قال لك العذراء دي ولدت ام يسوع وليس ام المسيح وليس ام الاله. فاصبح دير البراموس اسمها العذراء تيثيوتوكوس، يعني والده الاله او الله. وبرضه نفس القصه بتاع ايه البراموس. ايوه. السلام والبراموس نفس القصه. نيجي للاكتشافات اللي حصلت في دير السوريان. في 5 طبقات محاره فوق بعض. أيوة. 5 طبقات. ده اقل واجب ده يعني. الزمن الزمن طويل. واحنا بنشيل طبقات في الترميم. كان اول حاجه في 1991 كان في بعثه فرنسيه جت وعملت شالت طبقه كده جداريه بصوره في منتهى الجمال للصعود، صعود السيد المسيح للسماء طبعا على حسب المعتقد المسيحي. شالوا بمهاره فائقه جدا، فلقوا تحت منها برضو صوره تانية للبشاره، وده قبطي. طب وازاي كان يعني البنا او الفنان يطمس جداريه فنيه يعني عاليه الجوده ويجددها بغرض التجديد؟ يعني دي كانت محتاجه وقفات انا بشكر في حضرتك الاداره يعني. انا بشكر حضرتك على السؤال ده. بشكر حضرتك على السؤال. ليه؟ لانه في الكنيسه عندنا بيبقى فيه شموع منوره. لازم الشموع دي حاجه طقسيه. وبعدين في بخور بيطلق في الكنيسه، زي بخور اللي هي ايه بنسميه رائحه يعني القديسين، زي الصلوات بتطلع كده. مع مرور الوقت
تيجي الجداريه دي تبقى مسوده جدا جدا. جه رئيس دير جديد او حد جديد او حد معاه فلوس يصرف، يقول لك مسوده بقى، فيروح انقر عليها شويه بالازميل كده ويعمل جديد. ويروح عامل جديده، ويعمل جديد. فاصبح في 5 طبقات بتحكي يعني حاجات في منتهى الروعه والجمال. يعني شلنا الجداريه بتاعت الصعود، لقينا الجداريه بتاعت البشاره، ودي نادره جدا جدا، يمكن الوحيده على ما افتكر يمكن في كل الاديره. العذراء مريم واقفه والملاك جبرائيل واقف بيبشرها، وفي 4 من انبياء العهد القديم اللي هم موسى واشعياء وحزقيال ودانيال، اللي هم ايه تنبأوا عن انه العذراء ستلد وهي عذراء. فكرتني يا اتفضل. استاذ هنري انه واحنا في الدير الابيض كانت مصادفه ترميمات ربما من 10 سنين او اكتر شويه. كان في ترميمات، وكان ناحيه المذبح والحته اللي بيقام فيها الصلوات بشكل معين كان في خشب كتير، وكان في بعثه ربما تكون ايطاليه ساعتها، انا مش فاكر. بس يعني فكره التجديد في المكان وارد، لانه في اشياء بتتهالك وبعضها كان مبني مش الاسمنت بقى الحديث ده، كان حاجات زي جير كده، زي جير كده، الكرشيف والحاجات القديمه اللي كانت بتبقى موجوده في سيوه. فكان المطر والاشياء بيأثر فيها، كان ضروري ان هم يرمموا بعض الاشياء. فطبعا ده حصل هنا برضه في دي حقيقه. بس طبعا يعني وضحت لنا حاجات كتيره جدا جدا، وده يعني يبين لنا مدى غنى الأديرة في الفترة طيب. دي. ولكن للأسف عشان هجمات البربر ال7 هجمات للأسف الشديد معظم الأديرة خربت ومعظم الجداريات وقعت، يمكن السوريان من أشهرهم يعني. طيب المحافظة بقى كإدارة وموجودة، وكان لسه سيادة الرئيس بيتكلم مع المحافظين في المتابعة يعني الدقيقة على أرض الواقع وتطبيق القانون بحذافيره بقى في الفترة الجاية. يعني المليارات عمالة تترمي في مشروعات وتبقى منورة جدا، وبعد كده سلوك الناس أو بعضهم يعني بيأتي على يعني كل هذا التجديد. هنا الإدارة بتاعت المحافظة، هل أنت لامس كمواطن وشغال في المجال انه اداره المحافظه بتروح وادي النطرون بتنسق، بيستفيدوا؟ طبعا سيبك من كورونا، انا بتكلم على المد التاريخي، العقود. يعني هل بيستفيدوا من زيارات المسيحيين للمكان؟ وهل في اضافات على مستوى الجماليات في مدخل وادي النطرون، على اعتبار ان ده مزار مسيحي مهم قوي، بدل ما يستقطب مصريين بس يستقطب اجانب وغيره؟ يعني لمسه المحافظه موجوده، حاسسها ولا بتطلب؟ حقيقي لا طبعا، يعني احقاقا للحق يعني المحافظه عامله شغل عالي جدا، ووزاره السياحه والاثار عامله شغل كبير جدا. عندنا زميله ماسكه مشروع تطوير وادي النطرون، عامله شغل هايل جدا، لدرجه انه كانوا هينضموا لمنظمه اليونسكو قريب جدا يعني، والموضوع لسه الملف موجود. ولكن انا مثلا لما بدات ارشاد من حوالي 20 سنه كانت الطرق متهالكه، وكان صعب جدا الدير يدخل له، كان في مدق كده. بالظبط. دلوقتي الطرق على اعلى مستوى بصراحه يعني بجد، وفي فاسيلتيز كويسه جدا جدا. وطبعا بس احنا محتاجين برضو دعايه اكتر، مش داخل مصر. احنا عندنا منتج، اصل ده واحه كمان يعني. بالظبط هو اقرب ما يكون الى مفهوم الواحه. انت بتتكلم على وادي معظم تربته هي خصبه بشكل طبيعي، وفي منتجات بعينها زي النخيل الكثيف والموالح وهي مخلوقه عشان تزرع هناك. فالشكل جمالي وحلو يعني، ممكن نستفيد منه عالميا. في ناس بتحب الاسترخاء في الاماكن دي يعني ناهيك عن الزيارات الدينيه. يعني هو مكان شامل وجامع لبعض أنا السياحات يعني. أتمنى أنه منطقة وادي النطرون تبقى منطقة علاج عالمي، لأنه إحنا عندنا مجموعة بحيرات جميلة جدا، وأشهر واحدة فيهم اللي هي عين الحمراء، نبع الحمراء. وطبعا دي بحيرة رهيبة جدا، دي في العمق دي في العمق. هتدخل حياتك من الريست كده 3 كيلو وتلاقي مدق كده حوالي 300 فدان.
وفيها نبع ميه الملوحه بتاعه علاجيه. علاجيه صرفه. الملوحه بتاعه الميه بتاعتها 9 اضعاف ملوحه مياه البحر. فده اكبر، ممكن يكون اكبر منتجع عالمي لعلاج بعض الامراض، وخصوصا اللي عنده الصدفيه، الحاجات الجلديه، العظام، الروماتويد، الحاجات دي كلها. انا اتمنى يعني انت تعتبرها مهجوره هو إلى للاسف حد مش كبير؟ واخده حقها في التسويق السياحي. يعني انا مثلا بفكر ان ذا فيوتشر، يعني في الفيجن كده بتاعي، اعمل حتى شويه موتيلات صغيره حلوين، واحط لهم ميه، اوصل لهم ميه حلوه، عشان الميه هناك مالحه جدا طبعا. يعني. وابدا اعمل لها ادفرتايزنج. في احنا عندنا يا جماعه حاجات جميله جدا هو في كان علاجيه زمان، يعني. كان زمان شويه الشغل ببطء. يعني احنا لما كنا نزور وادي الريان، فكان معظم الرحلات تتوقف عند وادي الريان. ولما اليونسكو بدأت تهتم بوادي الحيتان، اها. اللي هو 11 كيلو لجوه مثلا ولا حاجة، بالمدق بتاعه ما بين الجبال، إلى أن تصل إلى الفقرات العظمية بتاعت الحيتان القديمة من أيام البحر الأعظم الكبير يعني. فدي خطوات خدت عشرات السنين علشان نفتح من طريق، نفتحه على طريق تاني يعني. انا اتمنى انه في الفتره الجايه، يعني اللي هو مدخل وادي النطرون يتربط باخر دير، واخر دير يتربط ب 20 30 كيلو لجوه كمان، لان هتكتشف ثروات معدنيه وطبيعه وعلاجات طبيعيه. بس محتاجه شويه مصروفات كده ان شاء الله، حتى القطاع الخاص هو اللي يقوم بيها يعني. هي اوريدي موجوده يعني. يعني مثلا النبع الحمراء دي حاجه موجوده يعني. هي مجرد بس نهتم بيها، نحط بس شويه انفراستراكشر وشويه مثلا موتيلات صغيره كده. وعلى فكره عاوز اقول لحضرتك حاجه، وادي النطرون تباركت وتقدست بمجيء العائله المقدسه اليها، لان السيد المسيح في رحلته أيوة. لمصر عدى على وادي النطرون. وفي نبع الحمراء، بالرغم من الملوحة بتاعت هذه البحيرة 9 أضعاف مياه البحر، في نبع مية عذبة في النص بيطلع بتاع النبع ده، لأنه يقال إنه السيدة معجزه يعني. العذراء، السيدة العذراء لما طلبت مية فنبع لها هذا النبع. معجزه طبعا. معجزة موجودة لغاية دلوقتي. يعني طبعا الحوار شيق مع حضرتك الله استاذ يخليك. هنري ايوب، المرشد السياحي وباحث ماجستير بمعهد الدراسات القبطيه بكليه اداب جامعه الاسكندريه. شكرا جزيلا لحضرتك، وان شاء الله نتقابل على خير. ألف شكر، ألف شكر، أشكرك. متواصلين مع حضراتكم مشاهدينا، ومدينه رشيد بقى واثارها الاسلاميه والصيد واشياء كتيره قوي نتكلم عنها. سوزان فضال ان شاء الله تتكلم عنها بعد هذا الفاصل.